Bonjour les docs. Alors, je sais que راني مفزدة معاكم parce que عندي بزاف ما درتش les vidéos d'anatomie, mais je vous jure que كي ما تنفعليش نرسم je peux pas vous faire un travail اللي ماهوش متقون. C'est pour ça راني دايرة الروطار ولا غالب عندي بزاف حوايج راهم دركا soit mes examens soit dans ma vie privée. C'est pour ça je peux pas dessiner ou bien ندير لكم des dessins ماشي متقونين وكي ما تنفعليش الله غالب ما نقدرش نرسم. الوغ هادوما نفحت لي رسمتهم سي بور سا ومن دركا سمحوا لي تاني كاع اللي حنقول لكم عفسه هادي مانيش حندير لكم لي فيديو اورغانيزي كيما راكم تقراو فيهم اللي نقدر نرسمها نحطها وان شاء الله نقدر نعاونكم قبل لي زيكزامان تاعكم. الوغ بلا ما نطول بزاف في الهضره اليوم لي ميسكل اللي حنهضروا عليهم سا سرا لي ميسكل يا ربي دو ليبول. هذا واش حبيت نقول. l'articulation du poignet ان شاء الله نرسمها برك نحطها بيان درت هادو رسمتهم الوغ نحطهم لكم دركا و l'articulation du poignet سمحوا لي مي كي تنفع لي برك نرسمها ان شاء الله نحطها لكم. بريف اون كومونس مع هاد الفيديو وكيما قلت لكم دوك بالك ندير لكم نومبر انفيريور ندير لكم لي ميسكل نهضر لكم على لوستيولوجي تاع نومبر انفيريور. المهم سي نافونسي اللي تنفع لي نرسمها واللي ما نقدرش سمحوا لي وهذا هو هذا حبيت نقول في هذا الفيديو في الديبي. بريف ان شاء الله نتوما تكونوا بيان راكم تلفزيو وراكم بيان واصلين في الاناتومي. وهاد الفيديو تاعي معليش مادام معليش كي راه مروطار دركا مازال لكم شويه ايامات على لي زيكزامان. نتوما ان شاء الله تكونوا كملتوا افونسيتوا شويه في لي كور نتاعكم ابري هكا لهاد الايامات ماكش قادر تقرا ماكش قادر تكونسونطري سي تفرج هاد الفيديو تاعي و بلا ما تعب روحك زعما كلي سي تفرج واحد راه يشرح لك وخلاص ان شاء الله يفيدوكم ميم دركا مازال الحال. هذا واش حبيت نقول. الوغ في لي ميسكل دو ليبول في les muscles de l'épaule, on a 4 groupes musculaires qui participent à la formation du creux axillaire. Alors, on a le groupe musculaire antérieur, on a postérieur, latéral et médial. Ça. On va parler de l'antérieur. Alors, on a le postérieur. Là, c'est latéral et ça, c'est l'antérieur. Très bien. Il y a deux plans. On a le plan profond ou on a le plan superficiel. Alors, on compte très bien. هادو les muscles تاع l'antérieur, le groupe antérieur تاع l'épaule. صح. واش فيه؟ قلنا فيه deux plans. Deux plans هادوما كاين عندنا le plan profond و عندنا superficiel. في le profond عندنا le subclavier ou bien le sous-clavier و عندنا le muscle petit pectoral. OK. Alors, le subclavier c'est هذا اللي ملوناته بالغوز. تشوف فيه. Et وعندنا ثاني كقلنا le petit pectoral اللي هو هذا اللي en orange. OK. Très bien. وعندنا في le plan superficiel عندنا le grand pectoral اللي راكم تشوفوا فيه بالاخضر هذا الكبير. OK. Très bien. دوكا نروحوا نشرحوا شويه لي كاركتيرستيك اناتوموفيزيولوجيك تاع شاك مسكل. نبداو le subclavier هذا الصغيور هذا en rose. Très bien. C'est un muscle fusiforme شكله fusiforme très bien situé sous la clavicule. راكم تشوفوا فيه راهو تحت la clavicule. هذه la clavicule نتاعنا وهو جاي تحتها. Très bien. L'origine تاعو c'est la première côte et son cartilage. OK. Et la terminaison تاعو le sillon ou la gouttière sous clavier gouttière du subclavier au niveau de la face inférieure de la clavicule. Alors, من يبدا لنا من la première côte. راكم تشوفوا هذه c'est la première côte. يبدا منا le début تاعو ويخلص la terminaison تاعو يتخلص في la clavicule. وين هذه قريناها كما قرينا la clavicule يخلص في la gouttière ou bien le sillon du subclavier. خلاص. صح. l'action تاعو واش يدير هذا واش يدير il abaisse la clavicule ou remonte la première côte. صح. واش يدير soit يهبط la clavicule ou bien يطلع لنا la première côte. صح. l'innervation تاعو عنده نير سبيسيال ليه اسمه كيما اسم لو muscle اسمه le nerf subclavier la branche collatérale du plexus brachial pardon. دونكا نصوتيو نروحوا le petit pectoral اللي هو هذايا. Je vais essayer de vous faire vite باش يكونوا دي فيديو او موا تاع نص ساعه باش ما نبقاوش نهضروا بزاف ونعطيكم ليسونسيال. Très bien.
هذا لو بيتي بيكتورال اللي راكم تشوفوا فيه، جاي 3 هكا 3 برونش فيه. واش حبيت نقول فيه؟ oui, هذا الاورانج. Très bien. C'est un muscle aplati et triangulaire situé en avant du grille costal. Il est tendu du thorax au plexus coracoïde. صح. l'origine تاعو منين يبدا من لا troisième. ها حسبوا معايا 1 2 3 لا troisième لا quatrième et la cinquième côte. شوفوا خدمة قلنا فيه كلي 3 برونش هذا المسك. وين يخلص لنا؟ شوفوا مليح في لو بروسيسوس كوراكويد. كوراكويد. صح. شنو هي لاكسيون تاعو؟ كاس كيل في؟ il abaisse le processus. يهبط لنا هذا لو بروسيسوس كوراكويد ou bien il élève. ça veut dire يطلع لنا لي كوت point fixe sur la scapula. المهم سوا يهبط لنا لو بروسيسوس سوا يطلع لي كوت. صح. شنو هو لو نير تاعو؟ لينيرفاسيون تاعو سي لو نير بيكتورال ميديان، ولا نسموه كيما اسم لو ميسكل لو نير دو بيتي بيكتورال. شوفوا ساهلين لينيرفاسيون تاعهم قريب تشبه الاسم تاع لو ميسكل هذاك. صح. نروحوا دركا لو غران بيكتورال اللي راكم تشوفوا فيه هذا الاخضر الكبير. شوفوا هادو الزوج راهم جايين تحته ان شاء الله راكم فاهمين، وهو ولو غران بيكتورال راهو جاي فوقهم. فهمتوني؟ ما حبيتش ندير دو ديسان باش تشوفوا باللي كاين دو بلون هنايا. لتحت كنا في هذوك الزوج ودركا الفوقه عندنا هذايا. تري بيان. الوغ لو غران بيكتورال muscle très épais et triangulaire situé en avant de le petit pectoral. Il est tendu de l'humérus l'humérus. Il est tendu du thorax à l'humérus. صح. منين جاي؟ ها هو من الثوراكس يروح ها هو الهيميروس تاعنا. تري بيان. صح. par 3 chefs ou faisceaux. فيه 3 chefs ولا faisceaux. فيه 3 faisceaux. صح. عندنا لو شيف كلافيكولير. شوفوا معايا مليح. شوفوا كاين واحد راهو يلصق في لا كلافيكول، وعندنا هذايا، وعندنا هذا الثالث. درك نروحوا بالواحد. صح. Le chef claviculaire, le bord antérieur des 3 tiers internes de la clavicule. هاي لا كلافيكول تاعنا les 2 tiers تاعها حكمهم هذا لو مسكل اللي هو لو شيف كلافيكولير. وعندنا لو شيف ستيرنوكوستال هاوليكم face antérieure du sternum et 6 premières cartilages costal. هذا راه نهضر على لوريجين تاعهم. الاول اللي قلنا لو شيف كلافيكولير لوريجين تاعو لو بور انتيريور تاع لا كلافيكول، لي 2 تيير انترن تاع لا كلافيكول، هذه لوريجين تاعو. لو شيف الثاني اللي هو الشيف ستيرنوكوستال اللي هو هذا. هذا لو دوزيام شيف face antérieure du sternum et 6 premières cartilages costaux. فهمتوا؟ 6 الاولى. صح. ولو شيف ابدومينال يلصق لنا في لاغين. ها شوفوا هذا اللي راني رسمتهم هنايا، شوفوا معايا مليح. شتي هذا اللي راني درتهم هكا، هذه سي لاغين ابدومينال. لاغين دو مسكل، هذا لو مسكل دروا لاغين تاعو تاع الابدومين يلصق فيها هذا لو تروازيام شيف اللي هو لو شيف ابدومينال. هذا مكان وين يروحوا هما كامل، وين يروحوا يلصقوا في لو بور لاتيرال دو سيون. شوفوا هضرنا الديبي تاعهم لوريجين تاعهم. ايا وين يروحوا؟ شوفوا كامل يروحوا لنا يلصقوا لنا هنايا اللي هي هاد البلاصه اسمها لو بور لاتيرال دو سيون انتر توبركولير توبيروزيتير باردون اللي هي لا غوتيير بيسيبيتال. اوكي وحنا فريناها. صح. شنو هي الخدمه تاعو هاد الميسكل هذا اللي هو لو غران بيكتورال؟ الخدمه تاعو سي ان ادكتور، سي ان روتاتور ميديان و اكسيسوارمون antipulseur et rétropulseur. Ok, très bien. J'ai l'innervation تاعو les nerfs pectoraux latéral et médial ou bien كيما قلت لكم دائما سموا اذا تلف لكم شي هي l'innervation تاعهم سموا كيما المسكل، نسموهم les nerfs du grand pectoral وحنا فريناه. فهمتوني؟ شوفوا لي 3 هاد لي 3 مسكل l'innervation تاعهم منين جايه من une branche collatérale du plexus brachial في 3. وكل وحده اذا تتلف لكم الاسم تاع لو نير ديروا مثلا لو نير subclavier سموها كيما المسكل، لو نير du petit pectoral، لو نير du grand pectoral. لي نير هنايا ماشي نير واحد، كاين بليزيور نير. مهم لي نير du grand pectoral. هذه كملنا مع هذا البلان لو جروب انتيريور. صح. نروحوا للبوستيريور ان شاء الله يكونوا ساهلين. قلت لكم نولي ندير فيهم ساعه ندير فيهم نص ساعه لي فيديو تاع الاناتومي باش ما نبقاش نطول عليكم.
Très bien. Le groupe musculaire postérieur, il est constitué de 5 muscles. Le muscle subscapulaire. اهو شوفوا très bien. هذا هو le muscle subscapulaire. هذه d'une vue antérieure. راكم معايا صح. وعندنا le muscle supraépineux. هذه une vue postérieure. نشوفوا le supraépineux. في l'antérieur عندنا غير suprascapulaire. subscapulaire ولا sous-scapulaire ولا subscapulaire صح. كي نروحوا للبوستيريور شفتوه هذا الزرق. أنا دونتهم مليح باش يبانوا لكم بيان صح. وفي البوستيريور واش عندنا في البوستيريور عندنا لو سوبرا ايبينو اللي هو هذا سوبرا ايبينو تشفاو كيما درنا السكابولا. ايوا قلت لكم هذه هي ليبين تاعها. اييه هذا هو الميسكل الفوقاني سوبرا ايبينو وهذا الاخضر سي الميسكل انفرا ايبينو صح. وعندنا لو بيتي رون اي لو غران رون. ها هو لو بيتي رون تاعنا الغوز هذا هو يبان. وعندنا لو غران رون هاني درت لكم بالاصفر صح. وعندنا يبقى لنا لو غران دورسال اللي هو جاي في ثانيك في البوستيريور بصح جاي لتحت شويه. هذو جايين عند السكابولا وهذا جاي من اسمه لو غران دورسال جاي في الظهر من تحت. فهمتوني؟ مي كامل تاع ليبول توجور. هذا رانا في الجروب ميسكولار بوستيريور. تري بيان. واش نهضروا على هذا الجروب هذا؟ نبداو مع سوبرا سكابولار انتيريور. تولوا معايا انتيريور. دائما نغلط في اسمه ماشي سوبرا سكابولار سي سوبسكابولار باردون سمحوا لي. المهم تولوا معايا سي موسكل هاني كتباتو موسكل سوبسكابولار antérieur toujours صح. muscle triangulaire tendu de la fosse subscapulaire. من يبدا من لا فوس سوبسكابولار وين يروح لنا حتى للتوبركول. يبدا من لا فوس سوبسcapulaire ويروح حتى للتوبركول mineur. l'action تاعو c'est un rotateur médial du bras. l'innervation تاعو كيما تفهمنا c'est un nerf du subscapulaire. toujours branche collatérale du plexus brachial. كامل l'innervation جايه من plexus brachial. من بعد اذا لقيت عفسه ماشي من plexus brachial نقول لكم صحيت. كملنا مع السوبسكابولار ما نزيدش نغلط في اسمه. اوكي نروحوا عندنا هذا في لونتيريور راكم معايا وهذايا في البوستيريور. تري بيان. شوفوا واش عندنا هنايا. نبداو مع الاول بالسوبرا ايبينو. سوبرا ايبينو c'est un muscle triangulaire tendu de la fosse supraépineuse. ها هو لا فوس supraépineuse وين يروح ها هو وين يكمل لنا في التوبركول ماجور. واش هي الخدمه تاعو سي ان ابدكتور دو برا. لو نير سوبراسكابولار صح. برونش لا برونش كولاتيرال دو بلكسوس براكيال كيما كامل اللي فاتو صحيتو. من بعد نروحو الاخضر هذا سي لانفرا ايبينو صح. انفرا ايبينو هذا ميسكل تريانغولار تقريبا كامل تريانغولار. راكم تشوفوا في شكلهم مثلث كامل مثلثات هاد لي ميسكل هذا. فهمتوني؟ triangulaire tendu de la fosse infra-épineuse. ها هو يبدا من لا فوس infra-épineuse وين يروح توجور للتوبركول ماجور. شوفوا ها هو الفوقاني لصقنا في تيبركول ماجور هذا يلصق في تيبركول ماجور ومام هذا لو بيتي رون تيبركول ماجور قريب في ثلاثه. عندنا غير هذا لو سوبسكابولار يلصق في تيبركول مينور. هادو في ثلاثه التيرمينيزون تاعهم سي تيبركول ماجور. راكم معايا صح. شهي الخدمه تاعو rotateur latéral du bras. Le nerf suprascapulaire. صح. toujours la branche collatérale du plexus brachial. نروحو دركا le petit rond. Le petit rond هذا c'est un muscle allongé situé au-dessus du muscle infraépineux جاي تحته. Il s'étend de la fosse infraépineuse. شوفوا يبدا ثاني كمان la fosse infraépineuse à l'extrémité proximale de l'hémérus اللي هي توجور قلنا tubercule majeur. يبدا من لا فوس infraépineuse ويروح لنا التوبركول ماجور. راكم معايا c'est un rotateur latéral du bras كيما خوه الانفراépineux. تقريبا فيهم مشابه يشبهوا لبعضهم خاطر ماكش جايين يكملوا بعضهم.
مثلا هذا قلنا بلي روتاتور لاتيرال دو برا، هذا ثاني سي ان روتاتور لاتيرال دو برا. مثلا ما يقدرش هذا يدور كامل البرا، هذا يقدر يكمل هذيك الزاويه اللي ما يقدرش هذا يكملها، هذا مكان. فهمتوني؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. صح، بصح عندنا لو بيتي رون هذا ماشي كيما هما، هذا لينيرفاسيون تاعها جايه من لو نير اكسيلير لو سيركونفلكس. راكم معايا؟ صح. نروحوا دركا كملنا البيتي رون، نروحوا لو غران رون. C'est un muscle aplati situé au-dessous du petit rond. جاي تحتو. ها البيتي رون جاي تحتو، صح. Et l'étendue de l'angle de la scapula. شوفوا وين جاي. يبدا من لو بور لاتيرال اي لونغل انفيريور دو سكابولا، هذا هو لونغل انفيريور دو سكابولا. شوفوا جاي هنا وين يروح لنا لو بور ميديال دو سيون انتر تيبركولير او بيان لا غوتيير بيسيبيتال. يلصق لنا هنايا في لا غوتيير بيسيبيتال، اذا شفتوا لها قريناها في ليميروس. صح. لو نير تاعو كيما العاده والعوايد لو نير دو غران رون. كيما قلت لكم تنساو لينيرفاسيون سموها كيما المسكل، خاطر لا بلوبار تشبه المسكل. فهمتوني؟ عندنا غير هذا متولهو، هذا ماشي ما نسموهاش، هذا سي لاكسيلير لو نير اكسيلير، لو بيتي رون لو نير اكسيلير، هذا لو غران رون. توجور من جايه من لا برونش كولاتيرال دو بلكسوس براكيال. عندنا غير هذا مختلف عليهم شويه، صح. نروحو دركا لو غران دورسال اللي هو هذا جاي كبير. لو غران دورسال سي ان موسكل ابلاتي اي تريانغولار، راكم تشوفوا فيه مثلث يبعبع. Très bien. Et triangulaire, tendu de la région thoraco-lombaire à l'extrémité proximale de l'humérus. من يبدا من الكرات إلياك et sacral médial. وتانيكا les processus épineux et les ligaments interépineux. راكم تشوفوا فيهم يبدا قلنا من T7 حتى لل L5. وين يروح يكمل في لاكريت du tubercule mineur تاع l'humérus. الخدمه تاعو c'est un adducteur et rotateur médial du bras. Le nerf تاعو c'est le nerf thoraco-dorsal ou bien le nerf du grand dorsal ou toujours la branche J, branche collatérale du plexus brachial. ورانا كملنا مع هادو الزوج. نروحو لي دو جروب اللي مازالونا، اللاتيرال والميديان اللي هما ما فيهمش بزاف، فيهم مسكل. المسكل لو جروب مسكولير لاتيرال واش عندنا فيه؟ عندنا لو دلتويد، ها هوني درت لكم بالغوص، هذا هو لو دلتويد نتاعنا. والمسكل تاع الجروب مسكولير ميديال اللي هو لو دونتولي انتيريور ولا نسموه لو غران دونتولي. صح. نهضروا شويه على هذا الغوص اللي هو لو دلتويد، مسكل دلتويد. الوغ هذه تولهو، هذه سي اون فيو انتيريور، هذه من القدام كيفاش نشوفوه، وهذه من الخلف كيفاش نشوفوه، من البوستيريور كيفاش نشوفوه. ولو غران دونتولي هذه من لونتيريور كيفاش نشوفوه. دوك نفهمكم هاد لا فيو شويه خلوطه، دوك نفهمكم. تري بيان، ركزوا معايا في الدلتويد. تري بيان. سي ان muscle épais en demi-cône. Il recouvre la partie latérale de l'épaule. راكم تشوفوا فيه la partie latérale يغطي لنا l'épaule تاعنا. صح. Il s'étend de la ceinture scapulaire à l'humérus. ها هو جاي من la ceinture scapulaire و يغطي لنا l'humérus نتاعنا. صح. L'origine c'est le 1/3 latéral de la clavicule plus l'acromion plus l'épine de la scapula. فهمتوني؟ شوف هما يقولوا انتيير مي راهو مغطي تقريبا كامل لا كلافيكول. المهم حنا نقولوا كما يقولوا لنا هما انتيير دو لا كلافيكول، ومن بعد يروح يغطي لا كروميون، ومن بعد يروح من اللورا ويغطي لنا ليبين. شوفوا هذه لوريجين تاعو. لا تيرمينيزون تاعو شوفوا ها وين يكمل، ها وين يكمل في لا فاس لاتيرال دو ليميروس اللي تشفاو سميناها لو في دلتويديان. ها هو ليكم شوفوا مليح معايا، لو في دلتويديان يكمل هنا في ليميروس في عفسه هكا مثلث اللي هو لو في دلتويديان. راكم معايا؟ صح. شاي الخدمه تاعو سي ان ابدكتور دو برا. Accessoirement, c'est un anti-pulseur, ça veut dire fléchisseur. Et aussi, c'est un rétro-pulseur, ça veut dire un extenseur. صح. l'innervation تاعو تولهو شوفوا راني درت لكم غوز كيما درت لكم لو بيتي رون غوز، هادو في الزوج l'innervation تاعهم سي لو نير اكسيلير. تولهم مليح معايا.
هادو الزوج ماشي كيما الاخرين كامل قلت لكم كيما نسمو الميسل كيما نسموهم هما، غير هادو الزوج راني درتهم بالغوز بالعاني. شوفوا هذا موش غوزه لو غون دورسال جاي للموف. المهم هادو درت لكم بالماركر غوز باش تتولهوا بلي هادو الزوج لينيرفاسيون تاعهم سي لاكسيلير ou bien les circonflexes l'innervation تاعهم. très bien. هذا ما كانوا كملنا مع لو ميسكل دلتويد لو فامو ميسكل تاع ليبول. كي تفكروا ليبول تفكروا غير الدلتويد هذا خاطرش هو كلي هو اللي مغطي كامل لي ميسكل، فهمتوني؟ المهم نروحوا نكملوا. هذه سي لو جروب ميسكولير ميديال اللي فيه ميسكل واحد اللي هو لو غران دونتولي ولا لو دونتولي انتيريور. صح. C'est un muscle large et aplati, tendu de la paroi latérale du thorax au bord spinal de la scapula. Le bord spinal de la scapula. صح. مين يبدا؟ يبدا من لي 10 premières côtes. شوفوا في 10 الأولى يجي فيهم. اصلا نسموه دونتولي، صافي تجي كلي سنه هنا سنه هنا سنه هنا سنه هنا تولوا هكا برك. اوكي لو غران دونتولي صافي دير لوريجين تاعو مسننه، فهمتوني؟ جايه هنا برونشات بزاف. العشره الاولى لي كوت فيهم كاع مرسوم منه. صحيت. وين يكمل في لو بور ميديان دو لا سكابولا. ها يكملوا كامل في لو غران في لو بور ميديان دو لا سكابولا. Il tire الخدمة تاعو l'action تاعو il tire la scapula contre le thorax par glissement de cette dernière sur la paroi thoracique. صح. l'innervation تاعو le nerf thoracique lent ولا نسموه كيما الميسكل le nerf du grand dentelli ou bien le nerf de Charles Bell. نتوما حافظوا باللي le nerf du grand dentelli كي تنساو l'innervation. عندكم زوج ما تنساوهمش اللي قلت لكم وعاودت لكم سي لو deltoïde et le petit rang اللي l'innervation تاعهم سي لو نير سيركونفلكس. وهكا نكونوا كملنا مع l'innervation لي ميسكل دو ليبول. هضرنا على لاكسيون تاعهم، هضرنا لوريجين، هضرنا كلش. كي تكونوا فاهمين بيان لوستيولوجي تفهموا هاد لي ميسكل يجيكم ساهلين. ان شاء الله الفيديو الجايه و جو في فير مون بوسيبل باش تروحوا تفوتوا لي زيكزامان تاعكم اليز و تكونوا فاهمين بيان الاناتومي. هذا واش حبيت نقول. اي بون كوراج. باي باي.